سلام البنات، سلام الزينات، شراكم حبيباتي؟ انا في نعمه والحمد لله. نتمنى انتم وسي تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. وش راكم؟ نسقسي عليكم، على وليداتكم، على حوالكم. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. بديت معاكم la vidéo تاعي بحاجة حلوه. ربي يحلي اياماتكم ان شاء الله، ان شاء الله اياماتكم كاملة حلوة عسل كيما les commentaires تاعكم الزينة اللي قاعدة توصلني. ربي يزين اياماتكم. متتبعاتي جدد نقولكم شرفتوني ونورتوني، نورتوا القناة بحضوركم. ومتتبعاتي القدم ونقول لكم القناة قناتكم حبيباتي الزينات، انتم اصحاب القناة وانا اللي ضيفه عندكم. ربي يخليكم ليا ديما ملمومين معايا وتكبر قناة بابونات بيكم وليكم. درك البنات نبداو الفيديو تاعنا على بركة الله ونقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. قلت لكم قبيلة بديت معاكم بالبقلاوه. ادي البقلاوه البنات ما طيبتهاش انا، ادي جابتها لي جارتي cadeau عجل بنتي نجحت. ادي الهدية تاع جارتي الشطوره الحلوة، جابتها لي على الصبحه puisque طيبتها. قالت لي نط على الفجر طيبتها، صليت وطيبتها. نقول لك حبيبتي عبالي بك تسمعي فيا درك، نقول لك البقلاوه تاعك top، ربي يخليك ليا يا احلى جاره، يا جارتي الطيبة الحلوة. ونقول لك aussi ان شاء الله كيما فرحتي معايا نفرح معاك، وكيما وقفتي معايا نوقف معاك، العقوبة لبنوتاتك ان شاء الله. ونقول لك قدام الغشي كامل البقلاوه تاعك top حبيبتي، تسلم الايادي. وان شاء الله الفرحة اللي فرحتها انا درك تفرحها كل ام في كل دار. ومتتبعاتي الغاليات ان شاء الله ديما فرحانين وديما نفرح معاكم. وبعد ما كملت فطوري المميز والمميز جدا نوض directement للكوزينه. كانوا عندي فيها تنظيفات خفيفة، قلت خليني نحيهم عليا. بديت بال cuisinière. mais البنات ال cuisinière كي جيت نظفو تنظيف خفيف بركة لقيت شوية زيت سايح موراه، يعني وصل لي حتى الارض. وليت نحيت عليا les cuisinières، خرجته من بلاصتو، قلت انا ناقده ناقده، نحيت وغسلت بلاصتو وداك اللي كان. يعني جيت نشوف روحي لقيت روحي ريبت الكوزينة فوق راسي. بعد ما رجعت ال cuisinière حزت حكمتني هذيك الحماسة، وديما تصرالي البنات نفس الغلطة. نقول حننقد حاجة بركة خفيفة تحكمني واحد الحماسة وذاك النشاط، نولي قلت لكم ندير تنظيف شامل كامل للكوزينه ونحصلها في راسي. mais كي نكمل نفرح بها ونقول عروح التعب عروحها صحتي، المهم كوزينتي نظيفة. وعلى ذكر صحتي ربي يخلي لي صحتي وربي يخليكم صحتكم كامل. mais معلومة حبيت نوضحها لياسر نساء، parce que des fois نقعد مع نساء تقول لك انا ما نخبزش ديما وما نغسلش ديما وما نقضيش ديما parce que باه تقعد لي صحتي، وصحتي هي اللي حتنفعني. حبيبتي هذه معلومة غلطه 100%. صحتك الكسل اللي يدير لك السمنة، والسمنه تجيب لك السكر، والسكر يجيب لك la tension. مخك يتعطل عن العمل، والعضو الذي لا يعمل يموت. mais حبيبتي كي تعودي ديما واقفة على دارك وديما تنقضي وديما طيبي، اكي قاعدة ديري في sport بلا ما تفيقي. يعني ال corps تاعك ديما، اعضاء ال corps تاعك ديما قاعدة تخدم. نصيحة برك صحي المعلومة تاعك، puisque اي غلطه حضرك غير انتي. ودرك البنات بعد ما كملت الكوزينة تاعي كاملة وبعد ما ريبتها رحت نطيب لهم حاجة ياكلوها، puisque انا لازم نوقف على وليداتي. بحتى نهار يسالني ربي يعني نقول الحمد لله يا ربي درت الواجب تاعي والحمد لله، يرضى عليا ربي ويرضى عليا اهل داري ولا عائلتي. حبيت ن partager معاكم اليوم واحدة الوصفة البنات بكاتني، قاعدة نطيب فيها وبكاتني، وصفه من الزمن الجميل، يعني لحمي شوق قاعدة نطيب فيها. قصيت الخبز كانت طيبها لي خالتي ربي يرحمها، ربي يرحمها ان شاء الله وينعمها ويعطيها الجنة امين يا رب العالمين. قصيت الخبز وحطيت كاس حليب وثلاثة عظمات. mais هي كانت تقلاها بكري شغل ما كانتش عندها ما الحوايج هادي، كانت تقلاها في الزيت كي كان الزيت زيت بكري. mais انا البنات حطيتهم فرق في المرادة، حمرتهم فوق المرا. كنت قادرة نحطهم في ال four الداخل، mais قلت خلي برك واش حيزيد يهبط لي هذيك السنيات الكل، قلت خلي برك نطيبهم فوق ال cuisinière. mais جاو حاجة top البنات، نتمنى يعجبكم وتشتركوا لي في القناة وتفعلوا لي زر الجرس ومتنساوليش les j'aime. ربي يخليكم ليا البنات. ووجودكم في حياتي عمل لي فارق كبير. متوانسة باختصار، يعني متوانسة بيكم في الدنيا، والله العظيم متوانسة بيكم في الدنيا. هي كلمة صغيرة وبسيطة وممكن من المعنى تاعها كبير، خلا يفهم ويحس بغير الإنسان اللي كيفي. chaque fois تجيني commentaire من عند وحدة، الإحساس ولا ديك الفرحة اللي تصرالي ربي يفرح أياماتكم، سواء كنت نعرفك حبيبتي ولا ما نعرفكش، كاين ربي في الدنيا وهو اللي يجازي الناس الكل. جزاكم الله ألف خير وربي يخليكم ليا ديما. وهنا بعد ما كملت الخبز تاعي، هذا الخبز قلت لكم هذا الخبز اللي بكاني، كان عندي غير ال confiture، décoré تو بال confiture برك باه ياكلوه وليداتي. هو عجبهم ياسر، اكل صحي يعني ما فيه زيت ما فيه حتى شيء. نتمنى تجربي حبيبتي، ونتمنى يفكرك انت وسيب بالذكريات تاع بكري. ان شاء الله تكون ذكريات ملاحة برك وما تبكيش كيما بكيت انا. ودركا جا وقت العشاء، دركا جا وقت عشايا لازم ن partager معاكم، نتمنى يعجبكم aussi. وهاك معايا البنات ب les étapes كل خطوة بخطوة مع بعضانا، توانسوني ونوانسكم. اليوم حنطيبوا مع بعضانا تليتلي العنابي ولا تليتلي بالطريقة العنابيه. في برمه تاع تفوار حطي الدجاج تاعك، انا les pâtes نحب نطيبها بالدجاج ما نطيبهاش باللحم. وكي تحبي حبيبتي طيبيه باللحم عادي، تما دي اختيارات برك. ورقة تاع رند والبصل، البصل bien sûr لازم يحضر. ورقة برك، والورقة الاخرى نحطها كي يقرب يطيب باه تبقى لي ريحه الرند في تليتلي تاعي. مغرف زبدة ولا سمن، انا نحط زبدة ما نحطش سمن. وراس الحانوت وقرفه وتوم ومغرف تاع طماطم. mais حبيبتي كي يعود عندك كعبه طماطم كاملة ما تحطيش الطماطم تاع الباطه، je pense فهمتيني. الحمص انا نكتر اختياري parce que ولادي اللي ياكلوا les pâtes تاعي بالحمص. وشوفوا تليتلي تاعي زي ما مخيراته بعناية، يعني كيما نخير دقيق. شوفوا زي ما مفور واصفر. و des fois كي نروح نشري les pâtes تاعي ولا حاجة نلقى مرات تشري par exemple، يسقساها مول الحانوت يقولها واش من marque نعطيك، تقول له هي اعطيني برك. لا حبيبتي لازم تكون عندك تشري la marque الملاحة، يعني باه تعبك ما يروحش كاك. شوفوا زي ما تليتلي تاعي اصفر، حتى كي نبذل فيه مجهود ونتعب ما نتعبش باطل. يعني تحطي التليتلي تاعك في قصعه ولا في جفنه كما يقولوا تاع الغرب، وتحطي فيه كاس زيت كامل، كاس زيت كامل، وتبقاي تحلي فيه بيديك. هادي bien sûr بعد ما البرمة تاعي تغالات، راني نقص باه ما يجيكمش la vidéo طويل، نخلي لكم غير ال nécessaire. دركا شغل البرمة تاعي تغالات c'est bon، مرقتها وتغالات، باه نحط التفويره الاولى تاع التليتلي تاعي. حطيت فيه كاس زيت كامل وحليته بيدي. هنا دي التفويره الاولى، سما التفويره الاولى بالزيت، presque كيما ندير الشخشوخه انا، ولا كيما ندير التريده ولا المقرطفه. بعد هنا بعد ما فرت التفويره الاولى directement حطيته في القصعه تاعي. شوفوا زي ما جا. وانا les pâtes البنات نحبهم كل كعبه وحدها، ما نحبش les pâtes لاصقه، parce que كاين افكار ديريهم في les pâtes تاعك ما تجيك ما تلصقلكش خلاه. قلت لك فرغتها في القصعه تاعي ورحت عمرت صحن كامل من ال bouillon ولا la sauce تاع البرمة، صحن كامل، مش صحن كبير، صحن صغير متعمريه كامل، ونفرغو كامل في التليتلي تاعي. ودرك نخليه من مسو ما والو، نخليه غير نحركو تحريكه خفيفة ونخليه يشرب la sauce تاعو كامل، ومن بعد باه نحلو بيدي، يعني ما نحلوش درك. voilà دركا كي يكمل شرب la sauce تاعو كامل نحلو بيدي bien comme il faut، يكون هو اصلا يكون برد. شوفوا زي ما محلول، ونزيد نعاود نحطو في الكسكاس. راني قلت لكم ديما ننقص، يعني حليته bien comme il faut بيدي ونحطو في الكسكاس باه يفور التفويره ال deuxième. انا من عشاق تليتلي البنات، انا وليداتي عيله كاملة من عشاق تليتلي، surtout كي طيب على carreau، parce que الحاجة المرمده راجلي استحالة يحطها في فمه، استحالة يقعد بالشر وما ياكلهاش. هذه التفويره ال deuxième. هنا بعد ما فار التفويره ال deuxième حطيته في ال plat وقاعدة نجمر فيه. ومعلومه البنات قادرة aussi انا كنت زاربه برك، بس قلت لكم لازم عشايه وغدايه في وقته، نفورو في ال four الداخل من الاحسن، يعني سوا شخشوخه ولا تليتلي ولا مقرطفه حطاها تتجمر في ال four الداخل. هنا بعد ما تجمر وخليته مشو طايب، يعني لدرجة انه يولي لاصق. شوفوا زي ما جاني كل كعبه وحده، قلت لكم وانا les pâtes تاعي نموت عليها كل كعبه وحدها، يعني كي تعودي تحطي فيه يطيح كل كعبه وحدها، يعني c'est vrai كل كعبه تطيح وحدها ما تبقاش لاصقه. Puisque les pâtes كان كالطت غير طيشها ما تاكليهاش، يعني ما تولي حتى le goût تاع الماكلة يروح يعني صراحة. وهنا وقت التقديمات نحط عشايا. شهيتكم في الجنة، تاكلوا بالصحة والراحة وين ما كنتم مع وليداتكم، وبالهنا والصحة إن شاء الله، آمين يا رب العالمين. بلا ما نهضر شوفوا تليتلي تاعي كيف ما كل كعبة وحدها، ويجي أبيض يعني هو يجي أصفر، وديكوريتو بشوية مخللاتي. حمرت الدجاج يعني ما كانتش حتى دجاجة كاملة، كانوا نص دجاجة. درت الديكور هذا تاع العظام وشوية فرماج وقرعة مناضة، وكان هذا فضل ونعمة من عند ربي، وأدمها نعمة واحفظها من الزوال. والفضل والشكر والحمد ليك يا رب العالمين، ولو أقل من هك حمد وشكر ليك يا رب العالمين. درك وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا، ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم، ان شاء الله نكون وانستكم واكيد وانستوني، والى ملتقى تاني.